بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والمعاصي كلها. أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله أوله وآخره. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. سبحان ربي الأعلى. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم باسمك أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. جزاك الله خيرا. إن شاء الله. الحمد لله. يرحمك الله. يهديكم الله ويصلح بالكم. رب زدني علما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله والحمد لله. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخنع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك بالكفار ملحق. سبحان الملك القدوس. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم إني أسألك من فضلك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن
محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدًا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله الذي سقانا عذبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوبنا. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أصوم غدا لك فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. بصوم غد نويت. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل وعلى الله توكلنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.